أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا أفمن يمشي مكبا على उनने मध्य छोड़ रहे हैं भाई। अफमन यमशी सविया अम्मन यमशी सविय्यन अला सिरातिन मुस्तक़ीम। قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. قل هو الذي لكم السمع والأبصار قليلا ما تشكرون. قليلا قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. قل إنما العلم عند
العزيز فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا وجوه الذين وقيل هذا الذي كنتم به تكذب وقيل هذا الذي كنتم به تدعون وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم